حجية شغلتك هاي مو تعبه؟ انا هلكت عيوني الدور شمال، عيوني يوجعني، ظهري يوجعني، اريد اسوي العباس شكو. والله ذي بكي يا هيمون. اقول خيعانه قاعدة ببيتها وشبعانه شمس شمس بيبي غير العيون. غداك ريوقك شلون حجية هنا؟ اتريق بالبيت. ايه. بيضة وشاي ونعمة. هيك تالي شيبي قاعدة بالشوارع. أنا مهضومة يا بيبي، قعدت بالشارع زحمة، وأتمنى أقول أقعد ببيتي أشبع هوا. حجية وليداتك يناوشون الشيء؟ لا، عندي ولد خذته مرته، ولا يقول امي لا يقولوا لا. الله اكبر. وانا قاعدة بالمذله يا عمه، عنده مرة فد لسان، شوف عضلة الصبع وقطمته. عضلة صبعك؟ اي. وقطمته؟ اي. من دعمت جاك ابنك سأل عليك؟ لا. لا والله. ما جاك؟ لا. عود من اموت يجون ويا اللي يدفنون، بدل ما يشيلني ويقول لي يما حال اللي واهبيني. شو كل حكاية وتبكين؟ ابكي من زور قلبي. يقول شلون العليل شلون نومه، العليل شلون نومه. بس انا يا بيبي بيا ثغبه، اتذكر زماني، اذكر دولابي، اذكر ما حد ينسى. اقول له يما انا شافكم، يما كون وليداتك يمي. الله اكبر. وحق يما انا شافك، يما كون اشبع شوم. الحجية مثل ما تشوفونها غرفتها خطيه وتريد ترتاح. اي والله. تريد تاكل اكله زينة، تطبخ لها طبخه زينة. اي والله. تفرش لها فراش. اتمنى توله يمي واكل وشوي يكون قوري بلا مني يا بي، مني انا قاعدة والله.